بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا وبشر المؤمنين بأن لهم من الله فضلا كبيرا ولا تطع الكافرين والمنافقين ودع أذاهم وتوكل على الله وكفى بالله وكيلا. صدق الله العظيم. سيدي يا رسول الله، أنت الذي لولاك ما خلق امرؤ كلا ولا خلق الورى لولاك. أنت الذي من نورك البدر اتسى والشمس مشرقة بنور دهاك. أنت الذي لما رفعت إلى السماء بك قد سمت وتزينت بصراك. أنت الذي ناداك ربك مرحبا ولقد دعاك لقربه وحماك. ماذا يكون المادحون وما عسى أن يجمعوا الكتاب من معناك. صلى عليك الله، صلى عليك الله يا علم الهدى. مشتاقا محب إلى رؤياك. وتنا إخوة الإيمان والإسلام، عود طيب مبارك بدايات الله البينات وزادكم العلم القرآني بزعيم قارئ إذاعات وسط الدلتا والمقيم بالعيشة مركز زفتة بمحافظة الغربية، فضيلة القارئ الشيخ رضا إبراهيم ثابت، أدعى الله له بالتوفيق ولي ولحضراتكم بحسن الاستماع، إنه ولي ذلك والقادر عليه. فليتفضل فضيلته مشكورا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله يعلم ما تحمل كل أنثى وما تغيض الأرحام. وما تغيض الأرحام وما تزداد وكل شيء عنده بمقدار. عالم الغيب والشهادة الكبير المتعال. سواء منكم من أسر القول ومن جهر
ومن هو مستخف بالليل وسارب الله يعلم ما تحمل كل أنثى وما تغيض الأرحام وما تزداد وكل شيء عنده بمقدار عالم الغيب والشهادة عالم الغيب والشهادة الكبير المتعال وكل شيء عنده بمقدار وكل شيء عنده بمقدار عالم الغيب والشهادة ومن هو مستخف بالليل وسارب بالنهار له معقبات من بين يديه ومن خلفه يحفظونه من أمر الله يحفظونه من أمر الله سواء منكم من أسر القول وما جهر به وما هو مستخف بالليل وسارب
يحفظونه من أمر وإذا أراد الله بقوم سوءا فلا مرد له وإذا أراد الله بقوم سوءا فلا مرد له وما لهم من دونه هو الذي يريكم البرق خوفا وطمعا وينشئ السحاب الثقال هو الذي يريكم البرق خوفا وطمعا وينشئ السحاب الثقال ويسبح بحمده والملائكة من هو الذي يريكم البرق خوفا وينشئ السحاب الثقال هو الذي يريكم البرق خوفا وطمعا وينشئ السحاب الثقال ويسبح الرعد بحمده ويسبح الرعد بحمده والملائكة من خيفته ويرسل الصواعق فيصيب بها من يشاء وهم يجادلون
يجادلون في الله وهم يجادلون في الله وهم يجادلون في الله وهو شديد المحال ويسبح الرعد بحمده ويسبح الرعد بحمده وهم يجادلون في الله وهو شديد المحال له دعوة الحق والذين يدعون من دونه لا يستجيبون لهم بشيء والذين يدعون من دونه لا يستجيبون لهم بشيء إلا كباسط كفيه إلى الماء ليبلغ فاه وما هو ببالغ وما دعاء الكافرين إلا في ضلال ولله يسجد ما في السماوات والأرض طاعا وكرها وظلالهم بالغدو والآصال قل من رب السماوات والأرض قل أنفسهم نفعا ولا ضرا
أفاتخذتم من دونه أولياء لا يملكون لأنفسهم نفعا ولا ضرا قل هل يستوي الأعمى والبصير أم هل تستوي الظلمات والنور أم جعلوا لله شركاء خلقوا كخلقه فتشابه الخلق عليهم قل الله خالق كل شيء قل الله خالق كل شيء قل من رب السماوات والأرض قل الله قل أفاتخذتم من دونه أولياء لا يملكون لأنفسهم نفعا ولا ضرا قل هل يستوي الأعمى أم جعلوا لله شركاء خلقوا كخلقه فتشابه الخلق عليهم قل الله خالق كل شيء قل الله خالق كل شيء وهو الواحد القهار صدق الله العظيم بسم الله الرحمن الرحيم وبالحق أنزلناه وبالحق نزل وما أرسلناك إلا مبشرا ونذيرا وقرآنا فرقناه لتقرأه على الناس على مؤس ونزلناه تنزيلا صدق الله العظيم. فكذا إخوتنا إخوة الإيمان والإسلام عشنا جرحة في تلاوة القرآن المبارك تباهى علينا قارئ إذاعات وسط الدلتا والمقيم بالعيشة مركز زفتة بمحافظة الغربية فضيلة القارئ الشيخ رضا إبراهيم سالم وزاعت على أحدث تركيب مقدرات سلطة الإدارة إدارة أولاد الحاج محمود نعيم المقيم بلادوس سادات منزل الإمام الشعراوي مخازن الفراشة الكبرى وصاحبها المعلم حمدي حلاوة
المقيم بنادوس بالبر الشرقي. خدمات الفندقية وواجب الضيافة المهندس محمد ابو السعود. وشكر الله سعيكم جميعا والى ان نلتقي بكم بعد صلاة العشاء.